السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من قناة يوميات عماد ودالي والمقاييس الطبية. عليا سؤال لإخواتي ذو الهمم دلوقتي انتوا ليه أصلا مستهترين بموضوع النجاح ده؟ ليه الناس معتقد إن أنا دلوقتي عشان عندي إعاقة أقدم لقناة الخدمات هخلص وأنجح؟ الكلام ده مش صح. ليه الناس معتقد إن عشان جبت عربية واتنين وتلاتة لما أقدم في كشف العربيات هنجح؟ الكلام ده غلط. دلوقتي أصلا بقى في حاجة اسمها القرار راجع اللجنة على 3 مستويات اللي هي إيه؟ هل المعاق يقدر يعتمد على نفسه ولا يعتمد على نفسه في وجود عامل مساعد ولا ما يقدرش يعتمد على نفسه حتى في وجود عامل مساعد؟ اوكي، فلازم تبقى حاجز مع حد فاهم يفهمك الدنيا فيها ايه عشان تعرف تتعامل صح. دي الحاجه التانيه، الناس اللي بتحجز دكاتره الخدمات، انت النهارده بتحجز رايح جاي ومواصلات واشاعات وتقارير والافات صرفتها وفي الاخر هو بتقول صائد. حلو، انا عملت فكره ظريفه اسمها استشاره. الاستشاره دي قيمتها بسيطه لا تتعدى سعر كيلو اللحمه. اوكي، الشخص اللي عايز يطلع الكارت بيجي يشرطه في المكتب، يدفع فلوس الاستشاره، كلام جميل، بقعد اتناقش معاه اشوف وضعه ايه. لو دنيته تمام فلوس الاستشاره ديت هتبقى هي فلوس الحجز. اوكي، لو مش تمام او خسر فلوس الاستشاره فقط لا غير، بس وفر الافات على مصاريف وابحاث وتقارير ومواصلات وبهدله وبرمطه رايح جاي. تمام. بالنسبه لكشف العربيات، اللي بيحجز عندي عناية اتنين ليه، انا باخد قيمه الحجز فقط مع المتابعات، لكن برضه المساعدات كخبره دي جدعانه مني للعميل المكتب فقط لا غير. لكن الحجز مع نفسه ربنا يوفقك، سامحني لان انا مش هبيع لك المعلومه لا بفلوس ولا هضيع وقت معاك ببلاش. اوكي يا جماعه، يا ريت نفهم الدنيا فيها ايه، بلاش نمشي بالعاطفه. دلوقتي زمن العواطف ده انتهى، دلوقتي الزمن العملي. تمام، يا فاهم يا اما مش فاهم، وكل اللي انت صرفته هدي عليك. تمام، سلام.